ما شاء الله ما شاء الله رجع ما شاء الله اتجاهي ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا الدنيا فنقبتي إلما ما أولو صدركا والجاجس لفا أولو لفا صدركا والجاجس جئوتا فوقا أولو والجاجس دنيا فنكيسا لمن أنبيوت ربي جالهم جو أنبيوت ربي اتعانين من علماء لهم جو علماء اتعانين من علماء حديثة طلاب حديثة رسول ربي لهم جو عليه الصلاة والسلام. الرفلمان إرى أرجاحان جتشوفها الدنيا فنرجع ماؤول إرى هاسفن مئاوان الدنيا فنربها سهماؤول. حدثني نافع عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثني مسدد حدثني سلمة العكر وانتوني دنيا فنقول بجلم جتشوني كنا مئاوان أرجاوان لو كلام ربي قرآنته الهجر دنيا فنقول namni jecha bareedaa jecha urgaawaa jecha moototiin paarlaamaa addunyaa keessatti wal geettee waraqaadhaan tumaa ooltu tokko isan geenye haasawa miidiyaan kun duniyaa kana gubbatti haasahee tokkochiisa hin geenye baada qur'aana rabbiin ofii isaatii dubbateen irratti buuse hadiisa rasuula rabbii irratti gahu jiru sallu alaa rasuulillah. akkuma ulamaa'ni dur wal faarsan دنيا تنكيسا سند لقدام علماء هدو برد سند إمام مالك ما عليك إلا أن ترفع الستار وترى رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث أرقاوة سند قد الشجارة سنرى علماء للفاتي قد قبكن أستعيها الرأسين ما حديث ما تقول شقفا رسول ربي إراك قويا قوتو قراء والتن بفا برنوتات الوسنتان بفا مغرسات بسنيكنا حديث أبي موسى العشري رسول ربي صلى الله عليه وسلم مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا. رسول ربي أكنج عليه الصلاة والسلام فكير ربي أنك أجيل ما في بيكم سان إرجيجل بيكم سافي أجيل ما أنت باس رسول ربي نمني كرعيهم دين أجيل نمني كرعيهم دين جلة. مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير شبه العلم بالمطر ولم يقل المطر بل الغيث. رسول ربي صلى الله عليه وسلم برنوتا اسم قراء والتنيفي روب سمر رادوف بكا سمر رادنقل أول اتفكيس أكما بكان قبر رادوف وإنك لتلقى القرآن قبر رادوف القرآن علمي اللين أكما روبنك أبناءات لفقوبت وما شركي دام قبت شكينا في شهوة في شبهات قبت علمي تسقبيس عبد رامي سمي لفقم موجينا قبت تدعو تقبل يسوت والماء طهور بشان قل قلونا قلبي يوشكي فالم تنجسوفت إنما المشركون نجس كيساسا كطهر سو علمي أكما رومي نجس قاماتي في نجس عبد الرب طهر سوت رسول صلى الله عليه وسلم علمي في روما سمت فكيسون أكا سفيان الثوري إمام الغزالي إحياء علوم الدين كيست كده العلم كالمطر روبني أكا علمي أكا روما سمت نفوتي نمني موك النبات أكا بكلت لفات روبني يو برتقان التروب برتقان ما إبعاف يو موزي التروب موزي قرب برتقان انججر موزي مسنقب بس يو قرب التروب اللي قرب مسنقب علمي وان اتك ابدو صدا ربي تهي جلنا تهي قوفا في بونا تهي علمنا ما فتنو تهي علمي سلمى قبفتي جد سفيان الثوري واني رسول ربي صلى الله عليه وسلم علمي في روضة ولد فكي سنيد كان علمنا ما نبي محمد أرضي في روضة فكي سنسيد علمي روضة فكي سنين ما دجت فكي سن دجين بكا صديق قود النبي محمد دجين تك دجي أشوا تبشان قال لك امسيته ما تكون بكلجين دجين تك دجي أكا كتا كبشان قفا كوسا تيتيس بشان وفيه هندويد نمار قفا قبتيتيس دجين تك مو دجي البودا بيه قبتا بشان قد عيدي
وان فريق أبو إيمان ماتي في تجاجير هري في الليتو هنت بكيشتو رسول صلى الله عليه وسلم نمني بكم سأل الجميل أجيلو ما أنا الجميل كابلي أكدتش البودا سني نبي محمد بشان قال لك امسته وفي الليل يديك بته وان اسيل قلتي بفتل إيمان ما تجاجر لما فان بتش أشوات بشان قال لك امسته دبرسو ملي وان تقرى مرة بشان تكون الرجال جروباتكم غسيتو طالب العلم يكسته من قبل بتش صدفات رسول ربه من بتش أكاكتا بشان الرتكو فميتا وفيه البيض وفي الدين تجاجلمت قالوا بشان كبته هوريكو فتجاجلت سن فكينا مع علمي قرأ الحافظ الناقل نما علمي فتبرسو وهو كجسر على ظهر جهنم يعبر الناس عليه إلى الجنان وهو يكون في النيران سن أكفكينا دلدل وكيبك جدود جهنم قباجر نم إسرج إهيتي جنة قل إني قروبو دي بيت جهنم بوا عالمني شيكني طلابني علمي أكسته في قبل مرتسر روب سمي وسنتهم بچه سنكي ساعدي تمي بچه البودا والك امسيتي قبب تسلمو بچه بشانق ويدي أجمان أمام سيف تسلمو بچه بك الجيتا إلمنا ما تجاجل تسلي طالبني علمي كنغت فلالو قبل بري مكيس جرو برا التكنولوجي دنيا تلشل بالناس طالبني علمي سوشيال ميديا قبت أدب أدبون قبل نمني حديث رسول ربي تلأدفن نمني حديث نبي محمد إنجي أمي نمني حديث رسول ربي تلأرقاه أملي نبي محمد سرى من أتوقف الدنيا سوشيال ميديا الدنيا تكنولوجي قبت مسلمة فوجه الانجلان أرثوذكسي نؤرقى كاثوليكي نؤرقى بنت فيك واقفة نؤرقى أملي نتي والجد تقرسيك والتوفين والتكيني والأربسون والورانو أملي قنتما ملك غرقلشون والتوني أكسيسون حديث أمة حديث رسول ربي جل ورقى ملته القبر هم ملة هم ملة اللي كان بوده هم ملة ربي إنما فايا نبي محمد نؤف سنيدي من صلى الله عليه وسلم فايا سنفرتك سي فايا سلم نمات التجاجلة أما يروح حلقة شوف دمتن كنتي حلقة رؤون هنشوفني حلقة تشوفني ملء ويتأسيباتني قلتن بيجي شرك بفهروان دي بأجر فرقان بفهروات دي بأجر فسادني بفأدات أكدوا مسربات دقوقة حقوقة دفاجر أمني كينيا برا دريج آلا برانا إر درن علمي تمساسو حديث أقلبا رسول ربي برسيسو سنة نبي محمد إلمنا ما قبسيسو قافتا شيخا كيسان كبجرة أمتا كيسان كبجرة ججتني أمتا إسن كراسفته هذا أصويات تقرانجهين فوتي بياسي بافتي قدوم فاسد هيكته قمد قريات أكاج أبسي أسو إلمان إصاب منابين أفتو درس رسول ربي تيريس ناجي سأكن كان فتشيبني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله أستاذ إفسا أرجتني سنام ساس الرافرتني أكسم ما شاء الله جاء درجة جيسا ما شاء الله جبريسا أفاس راضي رب تعقب قالوا من أبوشام مريا إدريس ريفوس إكس جتة جاني أماس مالك يا رب قرشيكم يقولون مشان تقولوا